مرحبا بكم في اسواق السلام الداخلة في اكادير. اليوم معايا الفنه في اكادير. الله يخليك، الله يكبر يسهل. فيك. راه طيبة يا البنات، واحد الله الا ظريفه، الله يعمر الله يعمر. احسنتي يا الله يسهل عليكم. الله يسهل عليك. 250 les capes، 250 داكشي. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك يا ربي، امين. الله يكمل عليك بخير. شوفوا البنات، راه على الدخلة نيشان، هي راه لداخل. سولوا على جليلباتها بالسلسلة واعرين 250، وسير الله يسهل. الله يبارك فيك. واللي شرا حبيبة. جلابه يجي عندي ياخذ الشيله ديال البنات. انا اييه. مزاوكه. اللي جا لها الشيله، ها انتم. الله يعطيكم شاركونا التاويل. الله يعطيكم الخير. مرحبا بكم. تبارك الله. معنا. نجمعوا ان شاء الله في بقالنا مراكش. شنو اخر؟ مراكش. مراكش من إن مور شاء الله. مراكش راه كاينه ان شاء الله يا ربي centre بن عمر. عمر، مرحبا. جوج، ثلاثة، أربعة، ولكن سارعوا. 3 4 5 6. ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. انتم البنات، كاين هذا الكيمونو هذا، شوفوا هاد الطريزه اللي فيه، وهنايا في الكمام ديالو كاين هاد اللون ديال الباج، الثوب ديال faux daim، كيجي رائع رائع في اللبسه ديالو. كاين في ال bleu nuit، ها هي الطريزه اللي فيه في راس الكم ديالو. كاين اللون في ال grenat مع ال bleu nuit، طويل حتى لتحت، الثوب ديال faux daim كيجي هائل هائل. ندوزو اللون الثالث. عندنا اللون الثالث، ها هو في الكحل، الطريزه اللي فيه، ها نتوما كتشوفوا اللون. راس الكم عندنا في ال gris وهويا في ال noir. ندوزو الموديل اللي متابع، وكاينه هاد القنيديره هادي كما كتشوفوا، كيمونو taille standard، طويلة حتى لتحت. المهم قيزبه ديري معاها شريبين، اللوينات ديالها هنايا الوسط عندها point de croix بالماكينه، كيبان بحال الراندا. ندوزو اللون الثاني. اللون الثاني هو هذا، هذا اللون الصفيفر هكايا، لوينات ديال الطرز، لوينات غاية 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 تبارك الله. عرفتي كي كتبان في الواقع، اما حتى في التصويره ما عطيهاش حقها. ندوزو اللون الثالث، ويوا اللون الثالث سيد الالوان يا لالا، ال bleu roi واللوينات ديال الطرز هما هادو، الوسط بحال الراندا، كيمونو. التوب نسيت ما قلتش لكم، التوب ديال الكريب ولا اروع. مرحبا بكم. دابا حنايا كنتواجدوا في اسواق السلام بمدينة اكادير، حي الداخلة. وهذا اللون هذا ديال ال pistache، كاين هذا اللون ال pistache هذا، اللوينات ديالو ديال الطرز، وهنايا الوسط بحال point de croix، كيجي وهذا اللون الترابي، شوفوا اللوينات ديال الطرز اللي داخلين فيه، ثوب ديال الكريب، كيمونو واسعة الكميمات ديالها وطويلة حتى لتحت. ندوزو اللون، وكاين هذا اللون الخزي هذا، شو اللوينات ما شاء الله ديال الطرز كيفاش تيبانو. كيمونو في الصاله مخزانيه فيه المهم ماشي فيه جميع les tailles، هو انه كيلبس جميع les tailles، taille standard، تلبسوا مولات ال M وال L وال XL وال double XL. وكاينين هاد الجليلبات ديال السلسلة، هذا اللون الاسود مطروز هنايا في اليمين ديالو بهاد الطريزه هادي اللي مطروزه بالصقلي وبال gris. هانتوما تشوفوا كيفاش كتجي الموديل ديالها، كيمونو طويلة عندها السلسلة عملية، تلبسيها مع les bottes، تلبسيها مع السبادريه ديالك، كتجي فنه فنه فنه. ندوزو اللون الثاني، كاين هذا اللون الباج هذا ديال السلسلة حتى هوايا، هذا هو الشكل. هذا الشكل هذا فيه الجياب هنايا في الجنب، كتجي طويلة حتى لتحت، فيها هاد الطريزه هادي بالصقلي عملية، كتلبسيها مع les bottes، تلبسيها مع les espa، كتجي فنه في اللبسه ديالها. ندوزو اللون، وعندنا هاد اللون vert bouteille كما تتشوفوا، الطريزه اللي عندنا على هاد الشكل هذا. كتجي فنه جلابه بالسلسلة عمليه، كيمونو طويلة حتى لتحت. وكاين هاد اللون ال bleu nuit، هذا غني عن التعريف. الطريزه ديالو ها هي كتشوفوا بالصقلي، طريزه ديال السلسلة والجلابه ديال السلسلة مطروزه بال bronze، ال bleu ciel، هابطة حتى لتحت، فيها فتيحه القدام، taille standard، تتلبس ال M وال L وال XL، تقدر حتى ل double XL. المهم فيها لوينات، ثوب ديال فوداه. مرحبا بكم في اكادير، لا مرحبا بنا حنا عندكم في اكادير، اسواق السلام، حي الداخله. وكاين هاد الجليلبات هادو كما تشوفوا، قصيرة دايرة من التحت، فيها جوج فتيحات في الجناب، تلبسيها مع les espadrilles، تلبسيها مع les bottes. راس الكم ديالها هنايا كاين هاد الفودان في البيج وهي في الفودان، كاين فيهم هاد الطريزات هادو اللي هكايا في القب وفي الظهر ديال الجلابه. ندوزو الموديل الثاني، كاينين هاد الجليلبات ديال الفودان، هادي في ال noir مطروز الكتاف ديالها بهاد الطريزه. الكميمات بغيتي تلقيهم هكايا لون واحد على هاد الشكل هذا، عندها طريزه هنايا فوق الفتحة. الكم كما قلت لكم بغيتي تخليها هكايا، بغيتي تسنيها، وانا غنوريكم الكم ديالي ديال الجلابه نفس هذا الموديل هذا نيت. ها هي كتسني الكم هكا، كتجي هكايا على هذا الشكل. ندوزو اللون الثاني. اللون الثاني عندنا هاد الباج هذا اللي مخدوم بالموف، الكميمات فيهم هاد الطريزه في الكتاف، وعندنا طريزه في فوق الفتحة. الكم هنايا كما قلت لكم مضوبل بهاد اللون ديال الموف، بغيتي تسني على هاد الشكل، بغيتي تخليه مسرح هكايا اللي بغيتي، ولكن هاد الشكل كتجي شوية زوينة. ندوزو اللون الاخر، عندنا هاد اللون الموطارد هذا، فيها الطريزه هادي في الباج، هنايا في الكم بطن بهاد اللون الباج، فيها الطريزه هكايا في الباج فوق الفتحة. هذا هو الشكل ديالها، جلابه مخزانيه، ثوب ديال فودان. مرحبا بكم معنا في اسواق السلام بمدينة اكادير، وان شاء الله الاسبوع المقبل غادي نكونوا في مدينة مراكش، اسواق السلام كذلك. وما نساوش هاد البزيطمات هادو ال high copie اللي لقاو اقبال كبير، جنا منهم عاوتاني. المهم حيت ما كاينش l'espace بزاف خديت غير شي حاجة اللي قليله. هذا pack اللي تحتاجوا في هذا راس العام هذا كهدية للزوج، الخطيب، الابن ديالك. فيه هذا الشكل هذا، ها هما كاين portefeuille، كاين هادي porte-clés، ها هو la marque Coach ال high copie البنات. كاين هذا البزيطيم هذا ديال les cartes، هانتوما شي حاجة اللي زوينة وشي حاجة اللي marque Coach. ها الموديل الثاني حتى هوايا، الموديل الثالث هذا فيه اللون الازرق والبيض، la marque Coach. كاينين هاد البزيطمات هادو la marque Coach حتى همايا في les couleurs، كاين ال rose bébé، كاين ال bleu ciel، كاين هاد ال camel، كاين ال noir، كاين هاد الشكل هذا في الغوج، كاين هذا حتى هوايا. هانتوما البنات هنايا ال poche ديال السلسلة porte-monnaie، وكاين هنايا بلاصة ديال les cartes. عندنا هاد البزيطمات هادو حتى همايا اللي كبار وباثمنه جد مناسبة، راه les marques ال high copie، شي حاجة اللي زوينة ب l'emballage ديالهم، تحت ديري cadeau مثلا لختك، صاحبتك، لماماك. مرحبا بكم والف مرحبا. ان شاء الله باقي لنا اليوم الجمعة والسبت والحد في اسواق السلام الداخلة بمدينة اكادير، والاسبوع المقبل ان شاء الله غنحطوا الرحال بمدينة مراكش الحمراء. كونوا كتار، جيو زورونا، جيو ساندونا، مرحبا بكم ومرحبا بنا عندكم. غنكونوا ان شاء الله نهار الاربعاء نحطوا في les stands ديالنا، وجيو زورونا الخميس والجمعة والسبت الحد. وشكرا لكم، كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم باذن الله.